هاد الماتشات ديما كتخاف واحد يتوعات. بالحق اللي مهم هي الرباح. هي بزاف الدراري لعبوا اليوم، كانوا بزاف الدراري اللي ما لعبوش في البطولة ديالهم، كان خصهم يهزوا ال rythme. الجو كان شوية سخون شي وحدين، شفنا في الاخر كان شوية د العيا. بالحق كان ماتش بحال ديال l'entraînement مزيان لينا. بالحق حنا عارفين كاس العالم ال niveau غيكون طالع على هذا الشيء. بالحق مزيان الدراري، كاين bonne ambiance، le jeu اللي بغينا بدينا كنشوفوا. بالحق مازال كان خدمه، مازال عندنا 6 ايام باش نكونوا موجودين ان شاء الله. المباراة القادمة مع كرواتيا اعتقد انها هي المفتاح ديال الوليد والمجموعة ديالو باش يأشروا على حضور جيد في المونديال. وجينا باش ان شاء الله نفرحوا الشعب ديالنا. عارفين كاس العالم مهمة ليهم، باغيين يشوفونا ان شاء الله ندوزو الدور الثاني. ما غاديش تكون سهل مع الفرقة اللي كانت هي الثانية في كاس العالم الاخريه وبلجيكا. هكا عندنا القيمة ديالنا وعندنا الثقة ديالنا، surtout باش ان شاء الله نديروا شي حاجة اللي كبيرة هاك بالخدمة وان شاء الله بالروح اللي عندنا. بغينا نفرحوا هذا الجمهور ان شاء الله. شتي الزروري اول مباراة اليوم، مرتاح المردود ديالو؟ ما كانش ساهل ليلو الصراحه. انا دخلته في واحد ماتش ماشي ساهل، جا غاد الصباح. بالحق كنت باغي نحط له شوية الثقة علاش يمكن غنكونوا محتاجينه في المونديال، donc باش يدخل مع الفرقة باش يوري حتى هو les qualités ديالو. هاك واحد الولد اللي باقي صغير اللي جاي ان شاء الله. حنا كنشوفوا هاد كاس العالم وكنشوفوا حتى ال futur باش ان شاء الله الدراري يكونوا في مستوى في le futur ان شاء الله. موفق ان شاء الله. شكرا.